Good morning, ladies and gentlemen. Today, for second year students, we present summary and analysis for Prologue, Course 1, Scene 1 and Scene 2. طبعا اليوم راح يكون محاضرتنا من المرحلة الثانية عن دكتور فاوستس، تحليل المقدمة، المشهد الأول والمشهد الثاني. طبعا المقدمة تقدم من قبل الكورس اللي هو الجوقة، يعني اللي هي عبارة عن ممثل واحد أو مجموعة ممثلين يدخلون خشبة المسرح آخر شبكة المسرح ويقدمون لنا المسرحية. طبعا الكورس بكل بساطة يخبرنا بأنه قصة تكون عن الحب أو الحرب وإنما راح تكون أو تتبع حياة دكتور فاوستس. طبعا دكتور فاوستس ولد بعائلة فقيرة متواضعة بلدة اسمها راو وين جيرماني بألمانيا. بعدها انتقل ويتنبرغ مدينة بألمانيا ليعيش ويا أقربائه with Kingsman, and he educated at Wittenberg, a famous German university. حصل شهادته بالدكتوراه من جامعة Wittenberg. After Doctor of Divinity، بعد ما تحصل earning title of Doctor of Divinity، أصبح becomes famous for his ability to discuss theological matters. أصبح مشهور مناقشة الأمور الدينية. وطبعا بدأ غروره إلى أن بدأ يمارس الشعوذة necromancy أو black magic. طبعا المقدمة تنتهي بأنه دكتور فاوستس كان جالس غرفته، يعني غرفة دراسة خاصة بالمكتبة. analysis. طبعا دكتور فاوستس تنضبط مع the Greek tradition of tragedy, which is chorus, comment on the action. Although we tend to think of course as a group of people, of singers, this can be also composed of one character. طبعا هذا هو الإغريق هم يعني يكتشفوا المسرح أو اخترعوه، فهم كانوا يقدمون مسرحياتهم بالكورس اللي يكون مجموعة من الأشخاص أو شخص واحد يقدم لنا المسرحية. طبعا هنا information يقدم لنا كانت عن حياة دكتور فاوستس و his education وتعليمه، وانغماسه بسبب غروره انغماسه بينا بالسحر الأسود. طبعا هنا يقارن قصة بينا compared to the great myth of Icarus, a boy whose father Daedalus gave him a ring made out of feathers and he worked. Icarus did not hate his father wearing and flew too close to the sun, causing his wings to melt and sending him plunging to his death. طبعا هنا قصة إيكاروس عن ديدالوس، إنه إيكاروس كان محبوس مع والده ديدالوس بسفينة بجزيرة جزيرة كريت، يعني سجن أسوار عالي بس مفتوح يعني. والد ديدالوس والد إيكاروس كانت عنده فكرة إنه يصنع أجنحة من شمع العسل وأيضا من الريش، وصنع الجناحين واخبر ابنه إيكاروس أن لا يطيق قرب الشمس حتى يعني الشمع ميمو يسقط ويموت. ديدالوس تمكن من الهروب بنجاح الأب، ولكن الابن ما اتبع نصيحة والده بسبب غروره طار قرب الشمس، وهذا أدى إلى سقوطه يعني يلاقي حتى. In the same way, the curse tells us that Faustus will mount above his reach and suffer the consequences. طبعا نفس الشيء الكورس يخبرنا بأن دكتور فاوستس راح يأخذ شيء أكثر من حجمه، ويعني راح يعاني من العواقب. The way that curse introduced Faustus played protagonist is significant, since it reflects commitment to Renaissance values. طبعا هنا طلابنا هذا الباراجراف اللي بعدها الفكرة إنه هنا أصبح التحدي تحدي السلطات أو العادات والتقاليد
اللي كانت حاكمة أوروبا في القرون الوسطى، أصبح شيء اسمه رينيسانس، عصر النهضة. The rebirth of science, classical science، يعني إعادة ولادة أو الانترست من classical learning، التعليم القديم من علوم فيزياء وكيمياء، ويبنى علماء مثل جاليليو، إيساك نيوتن وغاليليو. نفس الشيء بالمسرح كان التركيز بالقرون الوسطى على الأبطال الخارقين، يعني سينت كينج ايجنت هيروز. بس هنا بعد لا، أصبح التركيز علينا على حتى إذا كان الشخص يعني من عائلة متواضعة مثل دكتور فوستر يمكن يصير بطل. الطب هذا اللي صار. هذا كل ما هنالك بالنسبة للكورس. سين 1 بالسين المشهد الأول دكتور فوستر هذا لون سيلوكوي، عنده طبعا يعني سيلوكوي طويلة. هاي طبعا بهاي السيلوكوي طويلة يجرب مجموعة علوم يرفضها. أولها اللوجيك، الفلسفة، ويشوف أنه غير مجدية لأنه تصلح فقط للمناقشة. وبعدها الميديسن، الطب، لأنه ما يتبقى الإنسان يرفضها لأنه يتبقى الإنسان مدة طويلة عايش. وبعدها يعني اللو، لأنه يشوف أنه أسلوب مال يعني مثل ما نقول إحنا يعني قرصنة على الناس وأخذ أموالهم وجمع الأموال بدون فائدة. بعدها البايبل، علم الدين، يعني اللاهوت، divinity، the study of religion and theology. رفضها أيضا ليش؟ لأنه من فتح البايبل during Bible لقى عبارة the reward of sin is death، عقاب الخطيئة الموت. بما أنه إحنا كلنا مخطئين فهو يعني كلنا حنموت ونروح الجنة، فشنو الفائدة يعني حسب نظر الدكتور فوستر إنه ندرس علم اللاهوت. And then he dismisses religion and keeps his mind on magic. راح يركز يعني في اهتمامه على السحر. طبعا فاغنر اللي هو الكونفيدنت مايندنر راح يدخل. دكتور فوستر يطلب من عنده أن يعني يجلب الساحرين المعروفين فالديز وفلوريوس حتى يعلموه البيسكس أو أساسيات ممارسة السحر، وهذا اللي راح يصير. طبعا هنا أثناء ما هذا دكتور فاغنر حتى يجلب فالديز وفلوريوس، دكتور فوستر راح يصير عندنا ظهور شخصيتين، هما الجود أنجل ملاك الحسنات الموجود على الكتف الأيمن، والإيفل أنجل الموجود وين؟ الكتف الأيسر. طبعا الجود أنجل يطلب عنده يترك السحر، يقرأ آيات من البايبل، بينما الإيفل أنجل يطلب عنده أن يقدم بممارسة السحر الأسود. وبعدها يعني الدكتور فوستر راح يختار السحر الأسود لأن هو اللي يرضيه ضرورة. بعد سكورنيوس طوعوا إنه راح يعلموه خلوه يصبح أحسن من عدم ممارسة السحر. وهو بعدها وطوا طبعا لستة من الكتب حتى يقراها. طبعا بالأخير إنه هو يدعوهم شنو إنه يعني كانوا العشاء. هذا كان summary analysis. بالنسبة للأناليسيس يعني التركيز على العلوم كان العلوم اللي رفضها يمثل أيضا تحدي للميديفال سلطات أو القيم الموجودة كانت في القرون الوسطى، وتجربة علوم جديدة يعني حتى تتحدى الكنيسة مثل رفض الميديفال يعني موديل أوف يعني كان القرون الوسطى تركيزهم على الثيولوجي، علم اللاهوت طبعا، والعلوم الخاصة الدينية. فكانت يعتبرون السحر شعوذة وحرقة ويحرقون الناس تحرق بسبب ممارسة السحر، فهذا نوع من تحدي للكنيسة. شيء آخر أنه طبعا هنا هو مسوينا hierarchy of disciplines حسب شنو يعني فائدتها، وأيضا حسب المادية اللي بيها يعني الأموال تحصلها من سواء كان فلسفة أو
أو طب أو قانون أو علم الدين. طبعا رفض الدين ليش؟ لأنه هو شخصيا ما يريد يدرس الدين، رغم أنه بعد الجملة اللي تقول the reward of sin is death، عقاب الخطيئة الموت، أكو جملة تقول if we confess our sins، إذا اعترفنا بذنوبنا God is faithful and just to forgive to our sins. إذا اعترفنا وتبنا عن ذنوبنا رب العالمين عادل وغفور ويغفر لنا. بس هو ما هذا طبعا هذه السورة الآية الأولى من مستر جون 1.9 بالإنجيل. وهذا يعبر عن شنو مزاجية دكتور فاستس، وهو اختار استحى حتى شنو يعني يرضي أوروبا. هذا كل ما هنالك كان بالنسبة المشهد الأول سين 1. طبعا هنا بالأخير هو يضع long list of impressive goals، كثير من الأهداف المغرية، أنه هاي الأهداف تكون علمية مادية سياسية. وطبعا بالأخير راح نشوف أنه هو ولا يحقق أي شيء من عندها، وراح يعني كل القوى السحرية يستحوذها يمارسها على قطع سحرية بسيطة وتحاكي الناس. المشهد الثاني، طبعا المشهد الثاني مشهد قصير. هذا المشهد القصير يتألف من علماء التنين اللي هم زملاء دكتور فاستس في الجامعة، وجاوا يطمنون عليه وسمعوا أنه عنده اجتماع مع بعض الكونية، وغادروا أنهم قلوب مثقلة وهدي هارت. ليش؟ لأنهم أكو صديقهم وقع يعني خلينا نقول المحظور اللي هو الدائم آرت، اللي هو خلينا نقول الفن الملعون، العلم الملعون اللي هو السحر. طبعا هاي هنا العالمين واثنين سحرتين يمثلون قصة هاروت وماروت المذكورة بالقرآن أيضا، اللي هم السحرة اللي كانوا يعلمون السحر للناس ويطلبون من عندهم ويخبرون إنه هذا خطير. هاي كل ما هنالك بالنسبة لمحاضرتنا اليوم.